من احسن والذ الحلويات اللي كنحماق عليهم وضروري نوجدها في كل عيد، حلوة الرخامه اللي اليوم غنوجدها معكم بطريقتي السهلة والبسيطه. اول حاجة كناخذ كيلو ديال الكاوكاو اللي حمرته في الفران وطحنته على هذا الشكل، كنزيد عليه كاس ديال الزنجلان اللي محمر، رشيشه صغيرة ديال الملح ومعلقة كبيرة ديال القرفه اللي كتعطي واحد المذاق زوين في هذه الحلوة، وكناخذ كاس ديال العسل اللي كنجمع به كاوكاو. من بعد كنسرحها على شكل مستطيل، وكناخذ الشوكولات اللي ذوبته كندير طبقه رقيقه وكنوزعها بحال هكذا، وكنخلي الشوكولات حتى كينشف تماما. من بعد عاد كنقلبها للجهة الثانية. نفس العملية كنديرها في الجهة الثانية، كناخذ الشوكولات اللي كنوزعو هكذا وتكون طبقه غليظة شوية. من بعد مباشرة كناخذ شوكولات ابيض اللي كندير به هكذا خطوط، وكناخذ واحد ال cure-dent اللي كندير به هكذا خطوط عكسية باش تولي عندنا الشكل ديال الرخامه. كنخلي الشوكولات حتى كينشف، وكناخذ سكين حاد كنقطع به الرخامه على هذا الشكل بالحجم اللي بغيتو، بالصحة والراحة.